فلس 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 كده غايته مبالغه ذاتي، لكن بس الله يدي العافية بس. والله ان شاء الله كده واحد يا اخي تفتح ان شاء الله باكر مثل الفضل ده. يا سلام يا ولد. احتمال تكون من حلالنا كده ولا اي حاجة، ان شاء الله كده تكون من حلال. قروش عديل، قروش عديل. لا دي اتحلت خلاص، ليه؟ دي شكلها كده اتحلت والله، لكن ما عارف كده. خلينا نفكر نفكر يا معلم. هسي دي نديها لسيدها ولا نمشي ندبها حوجتي ولا كيف اللي يحصل شنو؟ هسي لكن هذول نمسكها عندي، ظهر لها سيد ولا كده. انت لو لقيتها خلاص، ما لقيتها ده كمان هذول تكون من نصيبي ولا ده. والله الحمد لله. السلام عليكم. مالك عزيز؟ السلام عليكم. مالك عليكم السلام، مالك؟ عندك جزدان واقع؟ قدام هو قروش؟ انت مالك ومال قروش؟ انا سالتك عندك جزدان واقع؟ ما عندي يا زول. خلاص ما عندك. بس كويس. انت ساعد لك من قروش شكلك كده. لا لكن لو لقيت بلغ والله. لكن لو لقيت زول عنده جزدان هاي، واقع هاي. نجي انا نبني في هناك. ها؟ خير يا زول، بلغ. تعال هناك. تمام. شنو برنامج قروش ده؟ والله القروش دي يا جدو، انا داير اشتري لي بقى جوال، اشتري جوال لانه بدعم الشبكة. هاي جوال شنو ان شاء الله؟ والله جوال 15 يا 14 يكون بطاريته 5000، الكلام ده بس. انت ما امورك انت ثاني بتمشي يا صاحبي. لو انت ده قدرت تدردش معايا انا بديك لي معاك اسبوع 5 ايام كده عادي بس. ما كعوة يا صاحبي يا خايف، ما هو امورك قاعدة ضعيفة عليك. يعني رايك شنو؟ انا هسه شاورتك قلت لك داير اشتري تليفون. والله ما كعوة يعني نمشي نشتري بس كان قروش تامة. والله قروش تامة ما في اي مشكلة، نمشي بس طوالي. شنو؟ والله البرنامج موضوع السامسونج ده اسمه. ها؟ السامسونج بس الجودة، بس شعارنا الجودة. والله ان شاء الله يا صاحبي كده امورك تمشي يا صاحبي. القروش ده قلت انا جاسفت لها، انت جاسفت لها، يلا يلا. لا والله شباب اخر الزمن يعني واحد حتى السلام ما قاعدين يردوا. يقول السلام ها؟ سوليم شنو درس؟ اشتغل بعيد يعني، والله السوق زاد ما جزاء. هذا يا زول افلام طويلة واي يعني. والله تنسى صاحبي. هاي. لا اخرنا وين؟ أخرنا نحاول نخارج. كده نتخارج ذات المغارب وكده نمشي. ما كلام؟ هاي. ها؟ لا. تعال. هاي. خارج يا أبي. خارجوا هاي لانهم ذات اسمع كلامي سودان حقي معك. ما معي يا ابي. اتك اتك اتك. خلاص تميت المقص. اتك اتك. خلاص يا خلاص تميت المقص. ما عندك. والله ما عندي انا لا، دخل عندك. جيبي ذات جيبي قصير، جيبي قصير راك ايدي ما بدخل. خلاص التجارة. كده نشوف يا حرام فتش. كده نشوف راح الجزء ده. كمان ما يلقى عيال حرامية. راح كده نشوف يا شيخ. هاي اليوم ما يلقوا حرامية. لا يا كلام عجيب زاد يا اسمع. كم؟ لا انا جد ما مرتاح خلاص، خليتها هذا ما سامي الزاد. ها؟ لا يا كلام عجيب زاد. والله كلام عجيب زاد. لا. كلام عجيب زاد. السلام الحمد لله طيبين. الحمد لله والله بخير والله. الحمد لله. الحمد لله الحمد لله طيبين. ما لقيت لك محفظة كده في الشارع ده. والله قبل كان في واحد جاب جاي يسالني قال لي عندك جزدان انا وسالته منه ومشى قلنا هناك. ده وين هسه؟ هاي بس هناك شفته؟ هناك؟ تمشي دغري من هنا. لا ده لو ما لقى شرطينا عديل. لا، لا، بتلقوا لأنه اول ما مرة لا لا الزول ده والله يكون ما شاء الله، لانه والله جه سالني وانا ذاتي دار نخش فوق وناكل منه. لابس شنو؟ والله انا اسمع كلامي. لابس جلابية كده ظهريه. ده الحرامي الجبال ده حرامي هذا. ها؟ بيكون لا حرامي. لا ما حرامي. الجبال احنا قد نتكلم هناك ده هاي. ما كان في هاي هاي قاعد جنبنا كده. هاي بكون شفشه وانت عارف. خلاص بس كده اسمع كلامي، محله وين؟ محله وين بس بالضبط كده؟ دغري هناك بس. هناك كده باللفه دي. لا بس الطلبة. خلاص خلاص تمام. تمام يعني. السلام عليكم. عليكم السلام. تمام والله. الحمد لله. الحمد لله. الله يبارك فيك. الحمد لله. اسمع كلامي. ايوه. الصفونا لك قال لي عندنا جدلان واحد قال لنا البيت وين. جزدان حقكم انتوا؟ هاي. قبل يا اخي وقت جيت ماشي باريكم سلمت عليكم ما قدرت اسلم عليه ولا. الله يا صاحبي معلش. معلش يا والله ما كنا قاعدين مشغولين عندنا بس. موضوع. مشغولين موضوع كده بس. ايوه اصلا الدوائر مشغولة هاي للناس هاي اشغال وكده. هاي. لكن انتوا لا يا مبسوط العفو يعني. يا. هاي. العفو. خلاص يا زلمة الجزدان لقيته انا. يا سلام يا الحمد لله. والله ما قاعد. لا يا. هاي اصلا الجزدان لقيته، لكن المفروض انتوا تزوروا والله كده أنا يجي ماشي تعرف- باري يسلم هاي الناس. والله اسمك دارش وتنبينا هذا. هاي لا لا اصلا. تفضل تيجي ده هو ذاته؟ ده هو ذاته يا الله شكرا لك. تسلم. الله يديك تسلم العافية. تسلم يا. الله يديك العافية. الله يسلمك. الله يسلمكم يا شباب. لا الزول ده يستاهل اي حاجة، يستاهل اي حاجة. انا قبل قايل حرام يا يا سلام، ان بعد الظن اسمه. ساتر.